السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين، أهلا وسهلا بكم أينما كنتم وأينما تواجدتم. موضوعنا اليوم طرق علاج نزلة البرد والسعال وزيادة المناعة في الشتاء. مع بداية الأجواء الباردة في فصل الشتاء تتضاعف أعراض البرد والسعال والإنفلونزا والحمى، وتتراوح أعراض أمراض الشتاء ما بين جفاف العين وسيلان الأنف والتهاب الحلق والصداع والغثيان، من بين الأعراض الأخرى الأقل شيوعا. وسوف نقدم لكم اليوم مجموعة من النصائح للتغلب على البرد والسعال ولتقوية المناعة في فصل الشتاء من خلال بعض العلاجات المنزلية التي تنظف مجاري التنفس وتزيد مناعتك ومقاومتك للأمراض. عصير قصب السكر. عصير قصب السكر متوفر بسهولة في السوق. إذا كنت لا تحب العصير فيمكنك مضغ بعض القصب السكر الخام لجني فوائده الصحية، فهو يساعد على تطهير الكبد وإزالة السموم منه، كما يمنح جهاز المناعة لديك الدفعة التي يحتاجها بشدة، ويقلل من الخمول ويعدل مزاجك، ويفضل تناوله بين الوجبات. حليب الكركم. يسمى حليب الكركم أيضا بالحليب الذهبي، وهو أحدى أقوى وأسهل العلاجات المنزلية لمحاربة الآثار السيئة لتلوث الهواء ولتنظيف الرئة. ولهذا المشروب خصائصه المضادة للالتهابات، ويمكنها تسريع عملية الشفاء أثناء السعال والبرد والإنفلونزا. ولتحضير حليب الكركم فقط أضف ربع ملعقة صغيرة من مسحوق الكركم في كوب من الحليب وأتركه حتى يغلي ثم أشربه. ويمكنك أيضا إضافة بعض الزعفران لتعزيز الطعم وزيادة فوائد المشروب. زيادة النشاط البدني. يجب القيام بعمل رياضة خفيفة مثل رياضة المشي، وإذا لم تستطع المشي فقم ببعض التمارين الخفيفة في المنزل. يمكنك أيضا المشي داخل منزلك في الشرفة أو القيام بتمرين السلم السريع. شرب الماء والسوائل بكثرة. لا تهمل في استهلاك كمية جيدة من الماء. يساعد الماء في طرد السموم من الجسم. يعد الحفاظ على رطوبة جسمك أمر في غاية الأهمية، لأنه يساعد على منع الأمراض ويسرع في عملية الشفاء. تناول الأطعمة الغنية بالبيتا كاروتين. أضف الأطعمة التي تحتوي على بيتا كاروتين، فهو يساعد في السيطرة على الالتهاب الناتج عن وجود الجذور الحرة والملوثات في البيئة. ويمكن الحصول على بيتا كاروتين بكميات مركزة في مجموعة متنوعة من الأطعمة. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. وفي أمان الله.